زي ما انتوا شفتوا كده، انا مش عارف ايه اللي بيحصل. هو نادي الزمالك ده بقى بلطجي الكره المصريه؟ يعني انا امبارح عملت فيديو قلت لو الجون اللي دخل في اللي هو اتلغى البيراميدز في الدقيقه 97 امبارح، لو كان اتلغى للزمالك كان زمانه انسحب، وكان زمان شفنا المشاكل في الامارات. مفيش، ما كملناش لقينا البلطجه ديت من ثلاث لعيبه، من مصطفى شلبي ومن دونجا ومن محمد صبحي، بيضربوا فرد امن عشان خاطر مش عايز يدخلهم عشان يحفزوا اللعيبه لان هم بره الملعب. ايه البلطجه اللي بتحصل ديت؟ وبعدين حسين لبيب بيقول لك لو سمع ان اللعيبه دي ممكن تتوقف، قال لك تتوقف، قال لك لو توقفوا هننسحب. هو في ايه بالظبط؟ هو يعني النادي ده هيبلطج؟ هو ده بلطجي الكره المصريه النادي دوت؟ ومين يعني هو اللي ورا النادي دوت؟ ومين هو اللي مخليه كده بيتكلم بقلب جامد ويعمل كده؟ هو لو ما شكلوش جوه الملعب ما خلوش شكلنا زباله جوه الملعب، بره الملعب يبلطجوا؟ انا مش فاهم بالظبط. ولغايه امتى هنسكتوا على اللي بيحصل من نادي الزمالك دوت؟ وفين الاعلام؟ انا عايز اعرف فين الاعلام. الاعلام اللي ماسك موضوع محمود كهربا مش سايبه من ساعه ما حصل. فين الاعلام للموضوع دوت؟ محدش يتكلم ليه ولا حد بيتكلم ليه؟ الموضوع كبير جدا، واحنا محتاجين اداره تانية، اداره تعرف بالظبط ايه اللي بيدور حواليها ومين اللي ورا بقى نادي الزمالك وايه اللي بيحصل بالظبط داخل منظومه الكره المصريه.